السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعاتي الغاليات، مرحبا بكم في قناة مطبخ سارة أم هداية. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال يا ربي وبصحة جيدة إن شاء الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ اليوم إن شاء الله جبت لكم الوصفة ديال نيستلي كراميل ونيستلي العادي، يعني صنع منزلي بأقل ثمن. غيمكن لك تحضري نيستلي في الدار، يعني الكمية كتخرج تبارك الله أكثر من أنك تشري الحك جاهز وكيطلع بالثمن اللي هو رخيص. غير تبعوا معايا الفيديو ان شاء الله من الاول حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير والطريقه ديال التحضير اللي هي بسيطه وسهله. وكنبغي نشكر كاع المتتبعين ديالي بزاف بزاف بزاف. على بركه الله نقدم لكم مقادير باش غنحضر هاد نيستلي. عندنا هنا كاس ديال العنبه ديال حليب بودره، يعني حليب نيدو، وعندنا كاس ديال الماء. يعني باش غتعبروا يعني نفس العبار غتعبروا به كل شيء. يعني عبرتو بالكاس عادي، عبرتو بجبانيه، عبرتو بالكاس تاع العنبه، يعني باش ما عبرتو غتعبروا كل شيء. كاس الماء، كاس حليب نيدو، كاس ديال سكر سنيده. هادو هما المكونات، يعني ساهلين بساط. وها نيستلي رائع رائع عندكم في الدار، والاهم انه ساهل في التحضير، يعني اي وحده ممكن انها يتحضروا. كيف كتشوفوا من بعد ما عبرت هذوك الكيسان درتهم في الخلاط الكهربائي وغادي ندور عليهم. يعني ضروري انا كندير هذه العمليه. اللي بغى يخلط غير بالطراب ديال اليد راه ممكن انكم تخلطوا غير بالطراب تاع اليد صافي وتخدموه. انا كيف كتشوفوا ضروري كندوزو في الكاس، كنطحنوه مزيان عاد باش كنديرو في كاسرونه اللي غنطيب فيها ان شاء الله. راه غير جربوها البنات، راه ناجح مليون في المئة. والله العظيم الا نيستلي ما كاين حتى فرق بينه وبين اللي كيتباع في الزنقه. يعني وكتاخدي واحد نيستلي اللي رخيص وكتصيبيه على يديك، الصراحه ساهل ماهل. كتشوفوا من بعد ما طحنت هذيك الخليط ديال الماء وديال الحليب بودره والسكر، كناخذ واحد الكاسرونه وكنكبوه فيه. يعني كيف كتشوفوا الخليط من بعد ما انسجم مع بعضياتو، راه غير جربوها البنات، راه غادي ينال الاعجاب ديالكم وما عمركم باقيين غتشريوه. يعني ملي غتخدموه في الدار غيولي هو المعتمد عندكم. يعني الا عجزتوا عاد باش غتشريوه. صراحه كيجي زوين بزاف، غير جربوه ان شاء الله. كيف كتشوفوا من بعد ما كبيتو في كاسرونه كنديروا فوق من البوطه، وضروري كتبقاو كتحركوا. يعني مع التحريك المستمر كتبقاو تحركوه باش ما يلصقش لكم في القاع. المهم ضروري خصو يبقى يتحرك، وكنخليوه حتى كيبان لينا بدا كيعقد. يعني ما حدنا حنا كنحركوه هو كيبان لينا كيبدا كيعقد حتى كنوصلوا لديك الكثافه اللي حنا بغينا. هو راه ملي راه واخا كتحيديه باقي شويه جاري، راه عي كتخليه يبرد صافي كيزيد يعقد اكثر، يعني كيزيد يعقد. صراحه راه ساهل كيف قلت لكم، واي وحده يمكن ليها تخدم هاد نيستلي. يعني واخا ما عمرها ما خدمته غتخدمو، راه ساهل. يعني ما فيش شي تعقيدات باش غادي تخاف انه ما ينجحش معاها. راه ناجح كيف ما قلت لكم مليون في المئة. يعني اي وحده مبتدئه غير تجربوا بعينيها مغمضين. والكميه راه كتبقى على حسابكم نتوما. بغيتو ديروا بالكاس تاع اتاي، بغيتو ديروا بالكاس تاع العنبه، بغيتو ديروا بالجبانيه، يعني كيبقى لكم العبار على حسابكم نتوما شحال بغيتو الكميه اللي بغيتو تخرجوا من هاد نيستلي. وغنخليه انا فوق البوطه فحال هكا حتى يبدا كيعقد ليا ان شاء الله، ونرجع معكم باش ما يطولش الفيديو اكثر. كيف كتشوفوا من بعد ما كنخليو هذاك الخليط كيبقى فوق البوطه وحنا كنحركو حتى كيولي بهذا الشكل هذا. صافي دابا راه وجد عندي. راه واخا تشوفوه باقي خفيف راه شويه غيتقال، يعني ملي غيبرد راه غادي يتقال. غنحيدو من فوق البوطه ان شاء الله ونوريكم الشكل ديالو كيفاش كيجي. كيف كتشوفوا من بعد ما وجد ليا هاد نيستلي، يعني راه تبارك الله راه حيدته هو خفيف وراه عقاد كيف كتشوفوا. وكيخرج ليا كميه اللي كبيره، يعني كتر تبارك الله من انك تاخدي الحك يعني عادي. راه خرج لي تبارك الله الكميه كتر. كيف كتشوفوا يعني كيجي ناجح وزوين بزاف. غير جربوه ان شاء الله راه غادي ينال الاعجاب ديالكم. كيف كتشوفوا الكميه اللي خرج ليا. وغندوزو ان شاء الله باش نحضر معكم نيستلي ديال الكراميل حتى هو. ندوزو كيف قلت لكم غنوجدوا نيستلي كراميل. كنحتاجوا لي واحد 6 المعالق ديال سكر سنيده. ممكن انكم ديروا نص الكميه، المهم انا نعطيكم هذه الكميه وانتم ممكن تنقصوا. وعندي هنا كاس العنبه عابره به نفس
نفس الطريقه ديال الاول هو اللي غنخدم به الثاني. كاس ديال الماء، كاس ديال السكر، كاس ديال الحليب غبره. هادو هما المكونات. ودابا غندوزو ان شاء الله للطريقه بنفس الطريقه باش خدمت الاول ان شاء الله هو اللي غنخدم به الثاني. كناخذوا هذاك الكاس ديال الخلاط الكهربائي، كنديروا فيه كاس ديال الماء، كاس ديال السكر سنيده، وكاس ديال الحليب غبره. غنطحنهم ان شاء الله ونرجع معكم. ها نتوما كيف كتشوفوا من بعد ما طحنت الخليط ديالي، يعني بنفس الطريقه اللي خدمت بها نيسلي عادي هو اللي غنخدم بها نيسلي كراميل. كنطحنوه، ويمكن لكم انكم تضربوا غير بالطراب اليدوي، يعني كيبقى لكم اختيار. صافي غنديرو فوق البوطه ان شاء الله، حتى هي. ونتلاقى بكم من بعد ما يبدا يعقد. تشوفوا من بعد ما درت الخليط فوق البوطه، يعني راه بنفس الطريقه ديال نيسلي العادي. ضروري تحرك، يعني مع فيه سكر سنيده وهذا ضروري كتبقاو تحركوه باش ما يتحرقش لكم من التحت. المهم من بعد ما غيبان لينا بدا كيعقد، غادي ندوزو ان شاء الله باش نوجدوا داك الكراميل اللي فيه 6 المعالق ديال سكر سنيده. راه يمكن لكم انكم ديروا نص تاع الكميه، يعني ممكن ديروا كاس صغير، يعني تعبروا به كلشي، وديروا 3 المعالق ديال السكر سنيده هما اللي يصيبوهم كراميل. يعني كيبقى الاختيار ديالكم، والعبار كيبقى على حسابكم نتوما شحال بغيتو، الكميه اللي بغيتو محتاجينها ديال هاد نيستلي كراميل. وصدقوني راه كيجي ناجح مليون في المئة، وساهل لمبتدئات، الناس اللي ما عمرهم ما جربوا هاد الوصفه. هي راه هاد نيستلي راه تبارك الله راه عنده يعني عده طرق بزاف، عنده كيفاش كل واحد كيفاش كيخدمه. المهم انا الطريقه اللي كتريحني هي هاد الطريقه صراحه، هي اللي كتعجبني. جربت كاع الطرق، ولكن اللي كيعجبني بزاف هي هاد الطريقه اللي سهله، واهم انها لذيذه. غنخليه حتى يبدا يعقد ان شاء الله ونرجع معكم. كيف كتشوفوا يعني ملي كيبدا يوجد لينا الخليط، كيبدا كيغلى بهذا الشكل هذا، يكون واحد الفقاعات كيف كتشوفوا. ما صورتش لكم هذه المرحله في الاول، يعني صورت حتى وجد ليا. المهم هي يعني ضروري كيبقى كيغلي وكيدير في هذه الفقاعات هذو. دابا في هذا الاثناء غندوز ان شاء الله باش نوجد معكم الكراميل. مع صافي راه هاد نيسلي راه قريب يوجد ليا ان شاء الله. نوجدوا الكراميل. دابا كيف قلت لكم غندوزو ان شاء الله باش نوجدوا الكراميل. كناخذوا داك السكر سنيده كنديروه في شي مقله ولا في شي كاسرونه وكنحطوه. راه كلشي عارف تقريبا الطريقه، راه سهله ديال الكراميل. كيف كتشوفوا من بعد ما وجدت هاد الكراميل، يعني كنبقاو في الاخر كنحركو باش كنعرفوا يعني راه ما بقى لينا حتى سكر سنيده ما دايبش، يعني كيولي لونه ديالو ذهبي موحد كيف كتشوفوا. كيف كتشوفوا من بعد ما وجدت الكراميل مباشره نكبوا على داك نيستلي اللي كنكونوا حضرنا من قبل. كيف كتشوفوا يعني مباشره، وكنبقاو كنخلطوه يعني بالزربه باش كيتنسجم لينا داك العناصر مع بعضياتها. راه كيف كتشوفوا راه طريقه سهله، يعني راه ما فيهاش شي تعقيدات، يعني طريقه سهله كيف يمكن اي مبتدئه تقدر تصايب هاد النيستلي، يعني بعينيها مغمضين كيف كيقولوا. راه ساهل، ما كيحتاجش شي تعقيدات، والاهم ان النتيجه راه رائعه، يعني نتيجه مرضيه. وغنبقاو كنخلطوا مزيان هاد المكونات مع بعضياتها، ومن بعد غنتلاقى معكم ان شاء الله باش تشوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي من بعد ما كيطيب ليا. من بعد ما وجدت هذاك نيستلي الكراميل كيولي بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. صراحه راه كيجي ناجح وزوين. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وراه كيخرج تبارك الله كميه يعني لا بأس بها، يعني كميه كثيره تبارك الله اللي كيخرجها. نتوما كتشوفوا يعني جبانيه، وعاد باش الشاطليه مازال شويه بقى ليا. وغنتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي. والشكل النهائي ديال نيسلي كراميل ونيسلي العادي من بعد ما وجدتهم كيجيو على هذا الشكل. الصراحه كيجيو رائعين. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. وكيف كتشوفوا القوام ديالهم راه كيجي تبارك الله عاقد على هذا الشكل هذا. راه كيف شفتوا حيدته شويه باقي خفيف، وملي كيبرد راه صافي كيولي عاقد. غير جربوا ان شاء الله، راه غادي ينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش التعاليق ديالكم، وما تنساوش تشجيعكم ليا بجيم. والناس اللي مازالين ما اشتركوش في القناه، نتمنى ان شاء الله انهم يشتركوا في القناه ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا ان شاء الله بكل جديد. وكنشكركم على حبكم وعلى دعمكم ليا. وكنشكر كاع الناس اللي جداد واللي قدام. وما تنساوش جيم كيف قلت لكم. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه، يعني راه عنده عده استعمالات. راه كيف شفتوا يعني خدمت به الصفه اللي حطيت لكم بريستيج،
وخدمت به واحد الياغورت اللي ان شاء الله غنحطو من بعدو، وخدمت به واحد الكلاص اللي حتى هو طوب يعني جا رائع به، غنحطهم لكم ان شاء الله. وما تنساوش جيم البنات، الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع احبابكم ومع صحابكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.